Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonsoir et bienvenue sur ma chaîne Apprendre avec Amy. La leçon d'aujourd'hui est comment régler les problèmes de la prononciation française à la racine. هذا يعني كيف يمكننا التخلص من مشكلة النطق في اللغة الفرنسية نهائيا. لماذا نفعل هذا؟ On fait ça pour que les gens qui nous écoutent comprennent très bien ce que nous disent. هذا يعني أنه نفعل هذا من أجل الأشخاص الذين يعني يستمعون إلينا يعرفون جيدا ماذا نطقنا أو الكلمة التي نريد أن ننطقها. النطق في اللغة الفرنسية مهم جدا جدا لأن هناك كلمات غريبة جدا في النطق. لذلك علينا أن نحترس إذا أردنا النطق في اللغة الفرنسية. Par exemple, on a palais et balai. هذه كلمتان مختلفتان في المعنى أيضا في الكتابة، ولكن النطق برسك يعني قريب جدا. والكلمة الأولى كم بالي هي تبدأ بحرف ب، والكلمة الثانية بالي تبدأ بحرف الب. لذلك النطق مهم جدا في اللغة الفرنسية. اليوم سوف نتكلم عن الألفابيت. النطق الألفابيت في اللغة الفرنسية، والألفابيت هما se compose à 26 lettres. Nous les 20 منهم هن les consonnes و 6 منهم هما le voyelle. Premièrement, on va commencer par le consonne. Pourquoi? Parce que la prononciation de les consonnes c'est très facile. لذلك سوف نبدأ بالكونسون بداية. سوف أصل ما قلت أن الألفابيت في الفرنسية تتكون من 26 حرف. 20 منها هي الكونسون و6 منها هما الفويل. وسوف نبدأ بداية بالكونسون لأن النطق الكونسون هو سهل جدا جدا وليس مثل الفويل. سوف نبدأ بالكونسون ونبدأ بالحرف الأول وهو ب ب ب ب. سي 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 سي. دي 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 دي. اف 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 اف. جي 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 جي. اش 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 اش. جي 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 جي. كا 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 كا. ال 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 ال. ام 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 ام. ان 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 ان. بي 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 بي. كيو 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 كيو. يجب أن تعرفوا أن هذه الحروف الثانية، الكتابة الثانية هي الكتابة الماجسكيل، يعني الكتابة الكبيرة. عندما نريد أن نكتب في الدفتر نبدأ بهذه الكتابة، وهذه المينيسكيل وهي الحروف الصغيرة. أما الثالثة والرابعة فهي الكتابات الخاصة بالكتب، نستعملها في الكتب. voilà on continue ونستمر. بعد Q تبدأ R R R R S S S S. T T T T. V V V V. W W W W. X X X X. Z Z Z Z. هناك الكثير من الأشخاص يجدون مشكلة في كتابة ب والد. يعني هناك أشخاص يعني تختلط عليهم كتابة ب والد. النطق ليس واحد، النطق مختلف ولكن الكتابة قريبة جدا، ففقط الاتجاه مختلف. عليكم أن تركزوا في كتابة ب مينوسكيل و ب ماجسكيل. ب مينوسكيل و د مينوسكيل ici. وأيضا عندنا ب و ك. نفس أيضا المشكلة ونفس المشكلة التي تواجه الأشخاص، أن ب و ك قريبتان في الكتابة. النطق مختلف ولكن الكتابة فقط
الاتجاه هو الذي يختلف في ب وكي، إنه ب على اتجاه وكي في اتجاه آخر. وهذا في الحروف المينيسكيل، الحروف الصغيرة الخاصة بالكتب. والآن بعد أن انتهينا من les 20 consonnes، سوف نبدأ le si voyelle. عليكم أن تعرفوا أن الفويل في اللغة الفرنسية مهمين جدا جدا، ولذلك نطقهم، أو إذا نطقهم هناك الكثير من الأشخاص يجدون مشكلة في نطق الفويل. سوف نبدأ بالحرف الأول وهو أ. أ أ أ، نطق سهل جدا. أ أ أ أ. أو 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 أو. أ أ أ أ أ أ أ أ. أ أ أ أ. أ أ أ أ. سوف نكرر هذا. أو أ أ أو أ أ. والحرف الخامس هو إي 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 إي. هناك الأشخاص يجدون مشكلة في نطق أ و إي. أ إي، هناك نطق فرق شاسع جدا. إذا كنتم فقط تريدون أن تنطقوها بشكل جيد أوقفوا الفيديو واستمعوا للنطق وكرروا. أ إي أ إي. أيضا عندنا إجريك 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 إجريك. هذه إجريك عندها نطقين، يعني نستطيع أن ننطقها بمرتين. يمكن أن نقول لها إي، يمكن أن يكون نطقها إي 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 إي. وأيضا يمكن أن يكون نطقها ي ي ي ي أو إجريك. لماذا لديها نطقين؟ لأن إجريك من السيمي فويل، يعني أنها نصف فويل ونصف كونسون، يعني أنها يمكن أن تكون من الفويل ويمكن أيضا أن تكون من الكونسون، وهذا حسب الجملة. سوف نعيد تكرار هذا من جديد لكي للأشخاص الذين يجدون مشكلة في نطقها. أ أ أ أ. أو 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 أو. أ أ أ أ. أ أ أ أ. إي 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 إي. ي ي ي ي. إي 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 إي، هو نطقها الثاني. سوف نبدأ بإكزامبل بسيط جدا. أخذنا الكونسون M ونضيف إليه le voyelle. La première M avec le voyelle A. On dit ma ma ma. والثاني M avec le voyelle O. On dit mon mon mon. وأيضا عندنا le consonne M avec le voyelle E. M. وأيضا عندنا le consonne M avec le voyelle U. On dit mi mi. يمكنكم أن تأخذوا الكثير من الكونسون وتضيفوا أيضا عليه لو فويل لكي تنطقوه، أو يعني تجربوا نطقه، وهذا سوف يساعدكم كثيرا. Donc, à la fin, j'espère que la leçon d'aujourd'hui vous appuie, et j'espère aussi que vous abonnez à ma chaîne YouTube et activez les cloches pour voir tous les nouveaux
شوفوا السر هذا. أتمنى أن يكون الدرس اليوم نال إعجابكم، وأيضا أتمنى أن تشتركوا في القناة إذا لم تكونوا مشتركين، وأن تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وإلى اللقاء.